اخي تعا هيك، تعا هيك، باينته مخك سميك ما رح تتعلم، تعا هيك وزيادة عليك تكنس الارض. اي هيك تنعمي. قول انت ما بدك يعني تتعلم، بدك تخليني اجير تحت ايدك، بس الله بيعرف قديشني بحبك لك اخي. اخ لو ما ضربت أميرة امبارح، اخ. شو؟ شبك ليش صافي؟ شو بدك يعني ساوي اخي؟ روح شوف ياسين شو عم يساوي وخذ محله. شو ما سمعت؟ بلا سمعت اخي، سمعت. ياسين تعال كمل لوشان الهريسه. على راسي اخي، على راسي. هيك ها كل شيء رجع بالدكان مثل ما كان. معلوم اخي معلوم، وهلا كل واحد بيعرف وين مقامه. حتى انتو عم تعملوا معي هيك؟ لك انا شو عملت لكم؟ الله يسامحكم، الله يسامحكم. يلا شاكر جهز صواني، عنا تواصي للناس. بأمرك اخي بأمرك. ايه بس الصواني بدها غسيل اخي. إيه هلا عجاجي بيغسلوه. لا تشغل بالك يا ابي، هلا هلا بيجي، بس ترى بصراحة بده خناقة مرتبة. اجا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وين كنت لهلا؟ راشد. يا ابي انا بدي اعرف وين كان لهلا، هذا واحد ما بيسكت له. راشد. امرك يا ابي مثل ما بدك. ما قلت لي وين كنت لحد هلا، شغلت بالي. يا ابي كنت بالبيت يا ابي، بالبيت. راح يشق على طيوره اللي شاغلين باله يا ابي. شو اخذك على البيت؟ رحت على البيت مشان شق على أميرة، لأنه لأنه شو؟ لأنه ضرب أميرة امبارح ما عجبني يا أبي، ما عجبني. معك حالك ابني، وأنا كمان ما عجبني، وكلهم بسوا ايد أمك وانتهت المشكلة. أكيد انتهيت يا أبي؟ قلت لك انتهيت. لا شو الصينية باردة. وينك؟ هي آخر مرة بسمعك أو بشوفك عم تبهدل أخوك قدامي، فهمت؟ يا أبي أنا شو بعرفني مين كان؟ لك هذا أخوك أصغر منك بسنة، يعني مجايلة، هيك عم تبهدله؟ مو عيب عليك؟ إيه بس يا أبي هو بيجي بالبهدلة لحاله. خراس أنت الثاني، وينكم؟ إذا بسمعكم من هون ورايح أو بشوفكم عم تبهدلوا عجاج، ما تلوموا إلا حالكم، وبتفهموا هالشي لشاكر بس يجي. فوت لجوا، فوت. يعني ما في شيء؟ لا لا الحمد لله ما طلع فيها شيء، اخذها شوية برد ومنفوخة. لا تزعل اخي لا تزعل، يلا بقي كم يوم تفرح بالولد ان شاء الله. ان شاء الله، فعلا مثل ما عم تقول كم يوم بصير اب. شاكر. نعم اخي. تعال اقول لك. خير اخي؟ هذا ابوك طلع خلقه من شان عجاج. شو هالحكي؟